السلام عليكم البنات المتتبعات الغزالات، كي دايرين؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو نتوما ان شاء الله بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات غنديكم معايا ان شاء الله لواحد المنطقة اللي هي منطقة زوينة بزاف، جات في النواحي ديال كليميم. هاد المنطقة هذه بالضبط كيقولوا ليها تيغمارت. كيف ما كتشوفوا هنايا راه خرجنا عائلة تبارك الله ما شاء الله، تجمعنا واحد النهار ديال ال week-end وتلاقينا مجموعين خواتاتي وخوتي وعماماتي، تجمعنا كاملين وتغدينا عند واحد الاخت ديالي في تيغمارت. صافي خرجنا درنا تبارك الله ما شاء الله في هاد المنطقة هذه. كيف ما كتشوفوا هنايا راه كاين هاد، سمحوا لي البنات كتسمع الصوت، ما عرفت الجيران واقيلا عندهم الخدامة ولا ما نعرف شنو داكشي، كيمشي صوت، ما عرفتش واش كتسمعوا داك الصوت ولا لا، سمحوا لي مع الاسف. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا هاد المنطقة هذه فيها النخل والديور كاينين وسط دايرين بهم النخل، ولكن راه مع الاسف ها هم نتوما كتشوفوا كانت عام الفايت قالوا هادشي طرا ليهم عام الفايت ولا المهم عام دابا ولا عام ونص، شعلت العافية في هاد المنطقة وتحرق النخل وماتوا ليهم تحرق بزاف بزاف د الحوايج، ماتوا ليهم البهايم مساكن الله يحسن عوانهم، والنخل تحرق حتى هو. والحمد لله راه بعدا ما كاينينش زعما الناس ماتوا. ها نتوما شوفوا دابا الدار وسط النخل راه كاينين الديور، ولكن كاينين الناس وكيف ما كتشوفوا، والديور ما كل واحد دار دارو في الفيرما ديالو، كاينين النخل بزاف بين الجيران. داكشي علاش اللي عنده شي حوش هكا البهايم هكا، راه شحال من واحد منهم نيت اختي حتى هي ساكنة تما توفات ماتوا ليها البهايم شي عرفت شحال، واش من داكشي اللي عندها مسكينه راه مات ليها حتى هي في الحريق اللي طرا ليهم داك العام، والله ما تليت عقلت واش عام الفايت ولا عام اللي قبل. المهم هنايا هاد الماء هو هاد الماء باش كيسقيو، وهاد الماء باش كيسقيو الفيرما ديالهم. كيف ما كتشوفوا غادي نصور معكم كلشي ان شاء الله، وغنشارك معكم كلشي ان شاء الله باذن الله تعالى. هذا كيقولوا ليه المسرب. المهم بحال العين، كيجي الماء هكا كيتناوبوا كل واحد كيورد الفيرما ديالو. ها نتوما شوفوا النخل تبارك الله ما شاء الله، وكاينين التمر، كاين الطبرن في دوك النخل اللي ما مضرينش بزاف. المهم خليكم مع la vidéo، تفرجوا في la vidéo حتى الاخر ان شاء الله باذن الله، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم وعطيوني الراي ديالكم. وهنا العائلة كاملة تبارك الله ما شاء الله مجموعة، دوزنا واحد النهار اللي هو زوين زوين بزاف، وهذا النهار نهار ال week-end وبالضبط نهار الحد، الحمد لله دوزنا واحد النهار اللي زوين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo، ما تنسونيش كيف ما قلت لكم من التعاليق ديالكم ومن les لايكات ديالكم ومن ال partage. بكم ان شاء الله غادي نوصلوا، بكم ان شاء الله غادي ننجحوا ان شاء الله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله هاد المنطقة اللي تبارك الله زوينة، واحد النخلة تبارك الله مساكن الناس زارعين هنايا النخال، وهادشي اللي دايرة النخل راه ملفت. وانتم اعطيوني الراي ديالكم كيف ما قلت لكم في التعاليق، واش عجبتكم هاد المنطقة وكي جاتكم. المهم خليكم مع la vidéo حتى الاخر، والسلام عليكم.